السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من شيوة نزال الفاسية. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم عصير الحامض ولا الليمون. إذا نبداو على بركة الله. هذا وقت الليمون ونستغلوا الفرصة باش نوجدوا إن شاء الله العصير لشهر رمضان المبارك. هنا عندي تقريبا تكون واحد 10 كيلو هكا ديال الحامض. إلا كان طبيعي يعني ما معالش بالأسمدة والمواد الكيماوية كان أفضل. غسلته مزيان ومسحته وغادي ان شاء الله الرحمن الرحيم. اول حاجه غنبدا بها هي غادي ناخذ هذه المحكه رقيقه وغادي نحك القشره ديالو. ما كياخذش وقت كثير بعد لا تشوفوا الكميه كبيره راه ما كتاخذش وقت كثير. كنبدا بهذه الطريقه هذه. كناخذ كل حامضه وتناخذ ما امكن من القشر ديالها، يعني هي داك القشره الفوقانيه مش ما كنوصلش للابيض، لان الابيض كيكون يعطي واحد المذاق مر للحامض. وتنبقى ماشيه بهذه الطريقه هذه حتى تنكمل الكميه كامله ديالي. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راه حتى شي حاجه ما كتضيع، لا بالنسبه للقشر ولا بالنسبه للدخلانيه ديال الحامض. هانتوما غادي تشوفوا كل حاجه وغادي يكون عندها استعمال ديالها، يعني حتى حاجه ما ضايعه. وبالنسبه للاحتفاظ بهذا العصير كنقدروا نحافظوا عليه لمده ديال سنه كامله بطبيعه الحال في المجمد. غادي نبقاو تنكملوا الكميه كامله. غادي كنحصلوا على واحد القدر لا باس به ديال القشر. من بعد كناخذوا الحامض وتنقسموا نصفين باش نقدروا نعصروه كامل وناخذوا العصير ديالو. هاد الوصفه سهله كتهنيني في رمضان، ما كنحتاجش نبقى نفكر في العصير في وقت الفطور. وبالنسبه للدراري كلشي كيبغيه. وبالنسبه للناس اللي كتخاف من القدر ديال السكر كتقدر تقلل منه، ماشي مشكل. كل واحد كيدير القياس ديال السكر اللي هو بغى. يقدر الواحد يستعمل واحد القدر قليل بزاف وما يخافش منه. هاد مركز الحامض كنقدروا نستعملوه كإلما عصير الحامض، ونقدروا كذلك نخلطوه مع الفخيز ولا بعض الفواكه بحال البطيخ ونطحنوه وتيجي بشكل مغاير، يعني نقدروا كل مره نزلوه في شكل. وبحال اللي قلت لكم بالنسبه لهذا العصير حتى شي حاجه ما كتضيع. انا من بعد ما كنعصر وكنحصل على العصير كامل كنخلطو بالقشور اللي حكيت وكنزيد عليه واحد القدر ديال السكر وكنخليه كيبات في الثلاجه ليله كامله. ومن بعد كنصفيه. داك الشيء اللي كنصفي اللي كيكون فيه القشور كيكون فيه شويه ديال العظمه وداك الشيء راه ما كنرميهش، كنحتفظ به في داك لي ساك دو كونجيلاسيون. كنديرو في الثلاجه وكنبقى نستعملوه في لي سوربي ولا في الكيك باش كينسم في عوط لافاني، يعني كيصلح هو كينسم كيجي حسن. وبالنسبه لهاد الحامض اللي عصرت داك الجلده رقيقه اللي كتبقى من الداخل تيكون مازال فيها شويه ديال الحامض، كنعزلها على القشره اللي غليظه وكنطحنها مع شويه ديال الملحه وكنحمض بها الزيتون، كتجي رائعه. وكنبقى على هذا الشكل حتى تنكمل الكميه كامله. وكل مره كنحس يعمر البريق بالعصير كنزيدو على القشر. انا عندي واحد الشجره كتعطي الحامض 2 مرات في العام. كنحاول نصطال ما امكن الحامض ديالها، مره كنصير مره كنوجد العصير وكنحتفظ به حتى في المجمد. بعض المرات ملي ما كيكونش وقت الحامض ولا ما عنديش كنجبدو تخليها واحد الساعه ولا ساعتين المكانه نازله. ومن بعد كناخذ العصير ديالها كذلك كناخذ الحامض وكنقطعو دوائر وكنخليه حتى يتكونجلا فوق شي بلاطو وعاد كنجمعو في داك لي ساشي دو كونجيلاسيون. كنستعملو من الطواجن ديال اللحم ولا ديال بالنسبه للسمك، يعني ما تيكونش عندي مشكل ديال الحامض. هاد القدر ديال الحامض راه عطاني 15 خنشه اللي كل وحده فيهم درت فيها 3 ديال المغارف كبار، يعني تقريبا كاس كبير ديال مركز الحامض. اللي من بعد كنزيد له الماء القدر ديال الماء اللي بغيت، يعني تقدر يكون لتر ولا لتر ونص على حسب الواحد كيفاش باغي، واش باغاه يكون ثقيل ولا خفيف.
ملي قلت لكم من بعد كنعني زعما ملي غادي نحتاجو نخرجو من المجمد القدر د الماء اللي غادي نزيدلو. طريقه سهله يعني ما فيهاش شي حاجه صعيبه. ملي كنحتاجو كنخرجو واحد نص ساعه ديال المكانه قبل الوقت، يعني قبل وقت الفطور. كناخذ داك الشيء اللي في قلب الساشي وكنديرو في شي جبانه، كنزيد عليه يطرو ولا يطرو نص الماء وكنخليه على شويه على ما كيذوب. يعني طريقه جد سهله اي واحد يقدر يديرها. المهم المذاق غزال غادي تحماقوا عليه. كنتمنى باش تجربوا هاد الوصفه، راه ما غاديش تندموا عليها. وصفه سهله وما كتحتاج شي حاجه كثيره، يعني مجرد الحامض والسكر، وكنستافدوا منها سواء في الايام ديال كيكون الحر مجهد ولا في ايام رمضان الكريم. يعني وصفه تستاهل ان الانسان يجربها. ملي خلطت العصير اللي حصلت عليه كامل بالقشور كناخذ السكر وكنبقى نزيد شويه بشويه ما حد داك السكر كيذوب وانا كنحرك، ما حدو كيذوب وانا كنحرك، ولكن هي ما تيبقاش السكر كيذوب صافي ما كان يعني كيوصل لا ساتوراسيون داك العصير ما كنبقاش كنزيد. علاش؟ لان ما بقالو ما يشرب. وبحال اللي قلت لكم بالنسبه للكميه ديال السكر راه كل واحد غادي يدير القياس اللي يبغى. انا بحال دابا كندير بزاف، ولكن كاين اللي ما تيبغيش بزاف السكر يدير هي نصف القدر. هنا تقريبا عندي شي 5 يطرو هكا اللي خرجات لي، راني درت لها تقريبا هكا نص كيلو ديال السنيده كامله اللي دخلتها فيها. من بعد شنو غادي ندير؟ نغطي هاد الجبانات بالفيلم اليمونتير، غنحتفظ بهم ليله كامله في الثلاجه، ومن بعد غادي نصفيهم باش غادي نزول داك القشره وداك العظام وكل شيء صافي. داك المذاق ديال القشور راه صافي كاين في العصير. يعني غادي نصفيه مزيان وغادي نقبض كل 3 د المغارف غادي نديرهم في داك الخناشي ديال التجميد ولا لي ساشي دو كونجيلاسيون. كناخذ تقريبا 3 د المغارف كبار، يعني تقريبا هي كاس كبير ديال الشرب، كنعمرو بالعصير وكنضوب الخناشي. وداك الخناشي دو كونجيلاسيون من الاحسن يكونوا داك النوع اللي كيتعقد، ماشي داك بحال الشكل زيبلوك، لا كيتعقد باش ما كيزولش، باش العصير ما تيخرجش منهم. وفي نفس الوقت كنضوب الخنشه، كنضوب لها ما تنخليش شي خنشه وحده حتى لا وقع شي مشكل، يعني تقبض الخنشه ولا تقاست بشي حاجه ما داك العصير ما كيجيش ما تيخرجش منها على ما كيتكونجلا كلشي. وهذا هو الشكل الاخير ديال العصير. مشات لواحد لابارتي ديال الفيديو اللي فيها كنصفي الحامض وكنديرو في الخناشي ديال التجميد. كنتمنى ان هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، والى الحلقه القادمه ان شاء الله.